لا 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 بحر وجابه، شفت لولا مع البحر كيف بحر وجابه. يا خبير البحر وبعد في الأعماق قالوا لي لا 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 بحر وجابه، شفت لولا مع البحر كيف بحر وجابه. يا خبير البحر وبعد في الأعماق قالوا لي يا لا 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 الأعماق قالوا لي الله من كاب شطب السوق والجلاب جابه. بيع بالرخص كان اللي جالبها أعماق قالوا لي يا لا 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 الأعماق قالوا لي الله من كاب شطب السوق والجلاب جابه. بيع بالرخص كان اللي جالبها أعماق قالوا لي يا لا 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 أعماق قالوا لي لو يكون عند من قد حباني صدق وريمان ما يكون خانني وامضيت عمري في نكدي. يا لا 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 في نكدي في شذا البنتيا وانبات الكادي بريمان. ليت لي في شذا بن وفي ريمان كادي. لا لا في نكادي في شذا البنتيا وانبات الكادي بريمان. ليت لي في شذا بن وفي ريمان كادي.